عينيك لم تزلي، دمي بياض من الأحلام يسكنني، فسافري في جفون الرمل وارتحلي. ها قد طغى الماء واجتاح النسيم يدي، فأي مرتفع يأويك أو جبلي؟ تنفس الليل أوجاعي فأيقظها، أوراد وجد على أحضان مبتهلي. الذكريات على كف مثلجة، والماء يضحك والأحلام من عسلي. بين وكل يد للأرض دامية تشكو، وقافلة الأنوار لم تصلي. تدلي إلى الملأ الأعلى بقصتها، شوهاء ترفع كفيها على مهلي. لها جناحان والأنخاب تائهة، والروح تذبل والأنفاس في وجلي. إذ أشرق النور في كنه الحياة، فيا ويا لها وهي في أنفاسها الأول. إذ أشرق النور في كنه الحياة، فيا ويا لها وهي في أنفاسها الأول. وعانقت سدرة العلياء سدرتها، فابتلت الشفة الجدباء بالقبل. فللخمائل سكرى ما يميد بها، وللبساتين ما تختار من حلل. وللمساء تراويح إلى أفق بالنور والوهج القدسي مكتحل. لن تخلع البهجة العبرة ضفائرها إلا على غصن عذب الندى هزلي. لذا سأحمل فوق الورد سحنتها، على الجمال الذي أهواه يضحكني، على النبوءة. لن تخلع البهجة العبرة ضفائرها إلا على غصن عذب الندى هزلي. لذا سأحمل فوق الورد سحنتها، على الجمال الذي أهواه يضحك لي، على النبوءة تهدي لي براءتها. ليرقد النور في ذاتي إلى أجلي، أظل بين حنايا الوجد مرتحلا، حتى أقد جناب الروح من قبلي. أراود الحرب عن ذكرى معتقة كانت تنام على ريحانة الأزل. فذي بقايا زمان روحه قدس، وظله عن مرايا الطهر لم يزل. وذي مواويله غر محجلة تحدو إلى المشتهى، مواكب الرسل تذر رماد زمان. في معابره خطى الظلام على ترنيمة الأمل. فيا لها الأرض تزهو في مناكبها عشب الحياة، تساقي وردة المثل. ويرتمي الكون مرتاحا ينام على صدر اليتيم، وروح الطهر في شغل يرعى العبير وقارا في عبارته، وفي محيا بنور الله مغتسلين.